الكبير الأستاذ عبد العزيز أنديجاني. أستاذ عبد العزيز، نتمنى نجاملك بالأفراح والحمد لله قد حصل. ألف مبروك زواج ولدكم، وإن شاء الله تكون زواجة العمر. ففي هالليلة ايش تحب تقول؟ أولا أهلا وسهلا أخ ماجد. طبعا قناة عيون الوطن قناة دوما موجودة في كل المناسبات حتى في لحظات الفيح. حقيقي هي ليلة من أجمل الليالي، ليلة بنعبي فيها عن البهجة وعن الفيح الجميل اللي الإنسان بيعيشه في حياته. وأي والد وأي أب ما قدامه إلا أنه هو طبعا يحقق لأولاده الحلم اللي يتمنوه. أنا عندي طبعا ثامج الآن هو بيحضر الدكتوراه في كندا في مجال التقنية الطبية، وعندي باسم مهندس في الخطوط السعودية، وعندي وديع طبيب كلية ابن سينا للعلوم الطبية، ومحمد وماجد. الحمد لله يعني ثلاثة من أولادنا استطعنا أنه نحن إلى حد ما يعني نأمن، أو مو من التأمين من الله طبعا، بس نأمن الحياة اللي هي من خلالها يستطيع أنه هو يبدأ حياة كويسة وحياة جميل. أستاذ عزيز، محمد شقيق العريس. محمد أنا أعرف العريس هو اللي يكون متوتر، بس شقيق العريس متوتر هذه جديدة بصراحة. ألف مبروك. الله يبارك فيك. بك على آخر. طيب نرجع لك، خلينا نتكلم مع الوالد وارجع لك. أستاذ عبد العزيز، لقانا مع باسم تكلمنا وتحدثنا معاه وقلنا له عادة في الزواج وليلة الزواج تكون العريس شوية نوع من القلق، ولكن في نوع طاغي من الفرح. فكيف أنت حسيت الحالة هذه مع الأولاد؟ والله طبعا الجيل الجديد جيل شوية يعني حساس وجيء وشفاف وعنده استعداد، يعني هو بس يصبح شاب يعني يقول لك أنا يعني أتزوج ولا يعني إيه. فطبعا الزواج بالنسبة له أكيد حصانة. أي أب يعني يخاف على أولاده إذا كملوا الدراسة واستطاعوا أنهم يجدوا وظيفة مناسبة، لا مانع من أنه الأب يكون سند لهم ويكون واقف جنبهم ويحاول يحقق لهم جزء من الأحلام، إنهم هم يكملوا مسيرة الطريق بعد كده. عبد العزيز، حضرتك شخصية إعلامية معروفة ولها تاريخ طويل في الصحافة السعودية. عادة في مثل هذه الليلة راح يكون في معازيم من الأحباب والأصدقاء. فهل تقدر تقول لنا مين يعني أبرز الضيوف اللي راح يجوك اليوم أو يشاركوك فرحتك؟ طبعا أنا لي أصدقاء كثير، بس من الصعوبة جدا أنك أنت توجه الدعوة للكل، لكن بالتأكيد هو يعني المجال مفتوح لأي أحد يجي الله يحييه. بعدين ثاني شيء يعني الصحف عندنا شوية عاملة قيد ما تكتب يقول لك أنا حاجة حتى لو ما حبيت. ايه صحيح. لكن أنا موجه الدعوة للشخصيات اللي أحبها وتحبني، وأكيد حيكونوا موجودين يعني باللحظة وأخيرا إن شاء الله. أنا في لقائي مع الشيخ بالقاسم والد العروسة، فالمشاهدين متعودين تعرف على الزواجات يعني من بيت فلان بيت فلان، سعودي من السعودية، لكن اليوم راح تتفاجأ في حلقة اليوم إنه في عنصر عربي اللي هو الجزائر موجود. فكيف كان التوافق ما بينهم يعني؟ هل كان في صعوبات في الأول أو هو في الدقيقة الأولى نصيب طبعا. الحياة طبعا بتكتب هنا ولا هناك في النهاية، ونحن يعني شعوب واحدة يعني في كل الأحوال. لكن الشيء الغريب في الفيح ده إنه لو كان حتكون في موسيقى أو حيكون في غنى حيكون على يتم الجزائر، بس مش هنا. أيوة. المشاهد يتمنى يكون موجود؟ فإلى حد ما طبعا، خاصة إنه خاله الأخ محمد بوضياف هو دكتوراه في الموسيقى. نعم. فبالتالي يعني يمكن يضيف لنا بعض اللمسات يعني اللي يقدم من خلالها شيء نحن يعني حتسمعوا. يعني راح يكون اليوم الرقص على الأنغام الجزائرية. كريم أستاذ عبد العزيز أنديجاني الإعلامي الكبير، ألف ألف مبروك، دامت أفراحكم إن شاء الله. وزواجة العمر إن شاء الله. كلمة أخيرة أحب أتركها لك توجهها لأي أحد. والله أنا أوجه الدعوة لكل زملائي خاصة اللي في الوسط الإعلامي. كثير من اللي في الوسط الإعلامي حقيقي يكونوا لي محبة من خلال تواصلهم معايا. بقية العلاقات هي بالتالي بحكم عملك فهي علاقات في النهاية بتتدرج من العلاقة القوية إلى العلاقة العادية إلى علاقة العمل. في كل الأحوال بتنصب في مجال إنساني واحد، إنه يظل الحب
هو المهيمن على كل التفاصيل اللي هي موجودة في الحياة سواء كانت كبيرة صغيرة. لا مجال للحزن، لا مجال للخلاف، لا مجال للانفصال. المفترض في ليلة الفرح كل الناس تكون مبسوطة وتكون بالتأكيد. مبروك، دامت افراحكم. الله يسعدك يا أستاذ ماجد. أحب أوجه تحية لقناة عيون الوطن. حقيقة عيون الوطن الآن في مرحلة جدا مهمة، وأنا أتخيل أن هي عدت وانطلقت لمرحلة جديدة، يمكن كمان فترة بسيطة جدا حتحقق إلا بتحققه أي قناة جماهيرية موجودة على الساحة. وشكرا للأخ حمد أياشد مدير عام القناة، حقيقي يعني أكرمني، وأنت طبعا يا ماجد والأستاذ الكاميرامان طبعا. استاذ عبد العزيز هذا واجب. يعني طبعا أكيد بتجعل الإنسان يحس إنه في من الناس من يحبك ومن يعزك ومن يتفاعل معك. الله يسلمك. مشاهدينا الكرام، الآن جاء دور لقائنا مع والد العروس الشيخ بالقاسم. نقول لكم ألف مبروك. ألف مبروك، الله يمسيك. العريس سعودي طبعا والعروسة من الجزائر. جميل جدا. نحب نعرف يعني للسادة المشاهدين أو نوصل لهم كيف تم يعني التوفيق ما بينهم. هما في الحقيقة عائلة واحدة، يعني أنا خل الوالدة جزائرية. أنا خل والدة العريس جزائري. جزائرية، أنا خالها. إيه، وتم اتصال كما جميع العائلات، وتم مكتوب الله، يعني كان تفضل. نموذج حلو يعتبر انه سعوديه وجزائريه، ولكن تعرف في بعض العادات تختلف، ولا انت شايف انه ما حسيت في فرق؟ يعني متساوية الأمور، أبدا ما تختلف ما عدا بعض الرتوشات. ولكن قبل كل شيء أحيي محطتكم، أحييكم تحية أخوية، وبارك الله فيكم. لقينا يعني ناس مضيافين. كلمة اليوم للعروسة والعريس. ربي يهنيهم إن شاء الله، وربي يوفقهم، وإن شاء الله يجمل بيناتهم بالتوفيق إن شاء الله. طيب، أول شيء الأستاذ عبد العزيز الندجاني نسينا نسألك عليه، كيف هل في صداقة تربطكم أو يعني تقدم الشاب على طول وافقت؟ ما فيه يعني ما كان في مثلا لا نستنى شوية نفكر؟ ما في عادي، يعني عادي. شهر العسل وين، في الجزائر ولا هنا؟ هم يختاروا. الله يسلمك. شيخ بالقاسم ألف مبروك. ربي يعيشك.
فرحتنا ولا في مثلها، كل تجمع كلنا بجد غالي، يلا تسعد هالقلوب واهلها. الليلة ما هي مثل كل الليالي، الليلة فرحتنا ولا في مثلها، كل تجمع كلنا بجد غالي، يلا تسعد هالقلوب واهلها. الليلة فرحتنا ولا في مثلها. جمعتنا بالفرح والمحبة، ليلة جمعت كل الحبايب معانا، ما دام جابت من نبيه ونحبه، من مثلنا في فرحنا في لقانا. ليلة جمعتنا بالفرح والمحبة، ليلة جمعت كل الحبايب معانا، ما دام جابت من نبيه ونحبه، من مثلنا في فرحنا في لقانا. كل الليالي الليلة فرحتنا ولا في مثلها. تسوى ألف ليلة وليلة، والوقت كله حب وشوق وسعادة، والفرح فينا ما لقينا بديله، يلا عسى الليلة تطول زيادة. ليلتنا تسوى ألف ليلة وليلة، والوقت كله حب وشوق وسعادة، والفرح فينا ما لقينا بديله، يلا عسى الليلة تطول زيادة. كل الليالي الليلة فرحتنا ولا في مثلها. مشاهدينا الكرام، معنا الان الشقيق الاكبر للاستاذ عبد العزيز انديجاني، الدكتور نجم. دكتور نجم نرحب فيه في قناه الوطن في برنامج افراح العروس. الف مبروك زواج وديع، وان شاء الله تكون زواج العمر باذن الله. كلمتك لوديع اليوم في حفل زفافه. شكرا لك. وحقيقة هذه المناسبات السعيدة دائما ما نجد أنفسنا عاجزين عن التعبير حقيقة فيما يجوش في أنفسنا وخواطرنا. هذه المناسبة بالذات طبعا غالية على قلبي، لأن وديع ابن أخي، و يعني لا الذكريات يعني لا تكاد لا تنسى يعني في مثل هذه المناسبات الأفراح. أنا سعيد جدا. و